السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة ديالي. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الوصفه ديال الفلون بلا نوا د كوكو. وصفه كتجي رائعه. هذا الفلون كيعجبني اساسا ونتمنى ان شاء الله وسهله، الطريقه سهله، دونك نتمنى ان شاء الله تجربوه. Bonjour à tous, aujourd'hui je vais présenter un flan à la noix de coco, donc une recette simple et pour dire la recette la plus classique. Donc on aura besoin d'un pot de lait concentré sucré, 397 grammes. On aura besoin de 4 œufs. On aura besoin de 2 verres de noix de coco, un verre de sucre, un petit peu d'eau et du lait. Le lait, je vais mesurer 2 pots du lait concentré. Donc غادي نحتاجو لواحد البواطه ديال الحليب محلى. غادي نحتاج 4 ديال البيضات، غنحتاج 2 كيسان ديال لا نوا د كوكو، غادي نحتاج كاس ديال السكر وشويه ديال الماء، وغنحتاج الحليب. غادي نعبر 2 ديال هاد لي بو هادو. اول شيء غادي نبداو بالكراميل. دونك غادي نديرو الكاس ديال السكر، غندير مقياس 2 معالق كبار ديال الماء، وغادي نحطو فوق العافيه حتى يولي كراميل. Donc pour faire le caramel, donc je mets mon verre de sucre, 2 cuillères à soupe d'eau et je vais mettre sur feu doux jusqu'à ce que ça devienne du caramel. الكراميل ديالنا ها هو وجد كيولي هكذا. غير واحد النصيحه البنات، ملي كديروا السكر في لا كاسرول وديروا دوك 2 معالق ديال الماء، ما تعاودوش تحركوه في الاول، خليوه ما تقيسوش السكر، خليوه فوق العافيه في الاول تكون شويه مجهده حتى كيبدا كيذوب داك السكر. ملي كتشوفوه كيبدا يحمر ونقصوا العافيه باش ما كيتحركش الكراميل. دونك دابا غادي نجيبو القالب ديالنا اللي غنديرو فيه الفلون. انا اختاريت هذا القالب هذا ديال الكيك، نتوما تقدروا ديروا اي قالب. نكبوا الكراميل ديالنا. دونك notre caramel il est prêt. On va le verser dans le moule à cake. Et après on va le laisser de côté. القالب ديالنا الكراميل ديالنا غادي نخليوه دابا على الجانب، وغادي ندوزو لتحضير الوصفه. دونك فرقنا البيض ديالنا، فرقنا الصفر على البيض، غادي نطربو البيض بوحدو. من بعد دابا غادي نطربو الصفر، غادي نزيدو عليه. Donc on a séparé les jaunes et les blancs d'œufs. Donc on va rajouter le pot de lait. غنزيدو الحليب محلى، غنخليو حدانا هاد البو هذا لان غادي نحتاجوه. غادي نخلطوا شويه هاد البيض مع الحليب المحلى. On va mélanger les jaunes d'œuf avec le lait concentré. J'ai oublié de mentionner tout à l'heure la vanille. Donc je vais mettre un petit peu de vanille. غندير شويه ديال الروح د الفاني، نسيت ما قلتهاش. كيعجبني لوغو د الفاني، كيجي زوين في هذا الفلان. On va rajouter le lait. Donc je vais mesurer 2 pots. غادي نزيد 2 غرارف ديال الحليب. هذوك الغراف ديال الحليب المحلى هو باش كنعبر. 1 نخلط شويه باش كيندمجوا الحليب المحلى مع الحليب والبيض. On va rajouter la noix de coco, 2 verres. غادي نزيدو لا نوا د كوكو ديالنا 2 كيسان. درت لكم العبار بالكيسان باش هكذا كيجي قياس ساهل.
نخلطو مزيان. الخليط ديالنا ها هو. دابا غادي نخليوه على الجنب وغادي نرجع. دابا غادي نطلعو البيض. On va monter le blanc d'œuf et après on va mélanger les deux. البيض ديالنا هو طلع. Donc notre blanc d'œuf est bien monté. Donc on va mélanger les deux appareils. دابا غادي نخلطو الخليطين بجوج. نحاولوا بشويه باش ما نطيحوش هذاك البيض. نحاولوا نخلطو غير بشويه هكذا ما كنهرسوش هذاك البيض ديال البيض. Donc on va mélanger tout doucement pour ne pas casser le blanc d'œuf. الخليط ديالنا ها هو خلط مزيان. دابا ان شاء الله غنجيبو المول. هاد الفلون كيطيب في البا ماري. دونك غادي نديرو في واحد البلا ومن بعد غادي ندير فيه الماء. بسم الله. غادي يبقى ليا شويه غادي نديرو في دي بتي غانكا حيت درت المول صغير. نورمالمون عندي المول كبير مي قلت ندير في هذا سي با غراف. غندير دي بتي غانكا. دابا غادي نزيد الماء يكون شويه سخون. نديرو الماء فوالا. غندخلوه الفران 50 دقيقه حتى 60 دقيقه باش كيطيب مزيان الفلون. ومن بعد ان شاء الله غادي نرجع باش نوريكم الفلون كي كيجي. Donc j'ai rajouté de l'eau un peu chaude. Donc je vais le mettre au four pendant 50 jusqu'à 60 minutes et après on reviendra. الفلون ديالنا هو وجد. غادي نحاولوا ان شاء الله غنخليوه حتى كيبرد. كنخليوه حتى كيبرد باش عاد كنقلبوه باش كيديمولي لنا مزيان. Notre flan il est prêt. Donc il faut le laisser refroidir après pour faciliter le démoulage. Donc notre flan il est prêt. Voilà. C'est vraiment un très bon dessert qui se mange froid. Donc j'espère que vous avez aimé cette recette et que vous allez l'essayer chez vous. نتمنى البنات ان شاء الله تكونوا عجبتكم هذه الوصفه ونتمنى ان شاء الله تجربوه بهذه الطريقه هذه. هانتوما كيبقى الكوك كيبقى لتحت والفلان كيجي للفوق والكراميل. دونك نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفلان هذا وكيتكال بارد. نقول لكم الى وصفه قادمه ونقول لكم à bientôt ان شاء الله. Donc je vous dis à la prochaine recette et à la prochaine et je vous dis à bientôt. Au revoir.